السلام عليكم، تحياتي الخوت. جولة ليلية بمدينة الخميسات، سينما النور كما كتشوفوا. مرحبا والف مرحبا، تحياتي لكم. مرحبا والف مرحبا الخوت، تحياتي لكم، ليلة سعيدة، صباحكم مبروك. جولة بمدينة الخميسات، بوخام زكريا مرسكناك، شي حاجة أخرى. المهم الشارع العام، الدنيا خاوية، الناس ناعسة، 2 ديال الليل، بطبيعة الحال يكونوا الناس ناعسين، وكاينين اللي كيسهروا بحال الدراري الصغار وهادي وكذا، كل واحد اللي تيدير. تحياتي لكم. الشاطئ هو فهمتيني، الشاطئ. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، نتلاقاو في شي live ولا شي حاجة ولا هادي. المهم على حساب ça dépend، معليش. مشكلة كندير هاد الزوم هذا كتخربق كلشي، مشاكل. معليش، تحياتي جميع الخوت والخواتات، الاصدقاء والصديقات، وكلشي ديال الله. هذا ما كان ودي الخوت، كيعجبني نتمشى انا بوحدي، فهمتيني، ما عنديش مع البشر، هذه هي الحقيقة، فهمتيني. كيعجبني نتمشى بوحدي، ما عنديش مع بنادم. الضجيج non non non، لا ما كانش شي واحد زوين وكذا في جنبي او والو، والله تا مصيبة بالله. هذا ما كان ودي الخوت، فقط بغينا ندير لكم شي شوط ولا شي فيديو ولا شي حاجة هكا. اختارينا الطريق خاوية، ولكن معليش، هذا ما كان، وتستمر الحياة. هذا ال château خوتي قديم قدو قداش، فهمتي، معروف ال château ديال الخميسات. صافي غنتقب من تما الحي السلام، غتقبها من نقب، وكلشي ديال الله. وتحياتي لكم. ودمك. الناس مشات صاحبي، الناس بات وشرات، الناس مشات تنعس. غتموت الصقعه غتموت. زيد عاود شي دور اخرى باش نشهد عليك انا نيت نترحم عليك. اصيبك حنا ياك غالي مع شي هريبه ولا كذا، كيبقى يضرب ال zéro في ال zéro، كيزيد ال zéro الثالث كيلقى راسو تشير مشى، الله يرحم. مشاكل معليش اودي معليش، هادو هما الدراري ديال 2000 فهمتيني، 88 التسعينات كذا، الثمانينات والتسعينات كذا شوية فيهم الضو كيكابطيو هادي، ولا الالفينات ويلي ويلي مارشالين عندهم مقطع بنادم غادي وصافي كلشي ديال الله. تحياتي لكم ودي الخوت على ما كان، ما عندك ما تعمل ما عندك ما تقول. والعالية ما نشدوش البركاصات فهمتيني، متبقاش هاد السيد كضرب شي بركاصة ويلي اش نديرو بركاصات حنا. زيد عمي زيد، ازيد كلشي ديال الله، ازيد مالك. هذا ما كان الداسيات تا هما كيكونوا مشبوهين. تحياتي لكم. ها نخلي شوف انا دابا زومي، زومي دابا على هادشي. ايوا التليفون كيتحرك بزاف مشكل، والله تا مشكلة بالله. معليش معليش، جولة اخوت شاركنا معكم هذه الجولة ومرحبا بكم وتحياتي لكم. يعني بعدو من هو مسطر وكون على راه كلشي افلام وكلشي كيدبر على راسو، هذه الحقيقة. يا خميسات اللي كتحقروها نتوما، شوف اضواء والنخيل وشي حاجة اخرى فهمتي. ويلي خميسات عاصمة زمور زعير، واش بغيتو شي حاجة اكثر من هكا؟ وحنا كنشاركو معاكم كلشي بالرجولة، ابار شي حاجة اخرى. ماشي تحياتي لكم. بالي هادي يوتيوب فيه غا الدق كدا وهادي وتصحيح المغالطات واجي تسمع جوابك امك باك خالتك شي حاجة اخرى، وانت اللي جبتي وانت اللي هضرتي عليا، والاخر عاوتاني كيقول لا انا حسبي الله ونعم الوكيل، كلشي ديال الله. واش غديروا؟ يلا شنو غنجيبو لكم مخزني بوليسي في كل live؟ ما يمكنش اصاحبي، والله ما يمكن بالله، ما يمكنش هادشي هذا اللي كتقولو دابا، ما يمكنش بزاف. ديروا عقلكم، ديروا عقلكم عباد الله، ديروا عقلكم الا بغيتو، الا ما بغيتوش هذاك الشيء راه كيبقى ديالكم. يلا الخوت تحياتي لكم وتهلاو، نتلاقاو ان شاء الله في شي live ولا شي حاجة. تحياتي للخوت والخواتات مجددا، اصدقاء والصديقات واللي عزيز راه عزيز وكلشي ديال الله. Adiós amigos، الى الملتقى ان شاء الله. خليت لكم الراحة، تحياتي لكم. ويلي الطوموبيلات غير كيحبسوا مشاكل. مع السلامة الخوت.